تسعى نيبال والهند إلى إصلاح العلاقات التي انهارت بسبب خلاف بين الدولتين، ومن أجل هذا توجه رئيس وزراء نيبال إلى نيودلهي السبت في زيارة رسمية، والزيارة تستغرق 6 أيام، ويرافق رئيس وزراء نيبال خادجا برساد شارما أولي وفد رفيع المستوى من 77 شخصية يضم وزراء وبرلمانيين وإعلاميين ورجال أعمال. وكان في استقبال أولي نظيره الهندي ناريندرا مودي الذي وجه الدعوة له لزيارة الهند. ويقول محللون إن أولي يأمل باجتماعه مع مودي أن يظهر لخصومه السياسيين في بلده أنه يقود دعم الهند، وهو أمر حيوي لاستمرار حكومته في السلطة، لكن يظل التقارب مع الهند وحده غير كافيا لإنهاء مشاكله الداخلية. وتوترت العلاقات مع الهند بعد احتجاجات في العام الماضي في منطقة ترايميداس النيبالية، بعدما قالت جماعة ماديس العرقية إن اتفاقية اعتمدت في سبتمبر تهدف إلى إضعاف دورها في هيكل السلطة. وبحسب تقارير إعلامية محلية يتوقع أن توقع الدولتان مذكرتي تفاهم بقيمة $1,000,000,000 لكل منهما. وعلى الأرجح ستضغط نيبال على الهند من أجل استكمال مبكر لمشروعات منها تشييد طرق فرعية وإقامة خطوط لتوصيل الكهرباء عبر الحدود. وهذه أول زيارة يقوم بها رئيس وزراء نيبال إلى الهند منذ الزيارة التي قام بها بابورام بهاتاري رئيس الوزراء السابق في أكتوبر 2011. رحاب علاء، رويترز.